السلام عليكم. مبروك لبرشلونة لقب الدوري ال29 والثاني على التوالي بقيادة هانزي فليك. برشلونة اللي استحق لقب الدوري عن جدارة واستحقاق. انتوا كنتوا اقوى فريق والارقام بتحكي، كنتوا اقوى هجوم اقوى دفاع. يعني الكل كان بينتقد برشلونة طول الموسم، خط الدفاع المتقدم ومنطقة التسلل. طلعتوا اقوى دفاع. برشلونة اللي ما استنى هدايا من حدا عشان يحسم لقب الدوري. لكم اسلوب لعب واضح ونهج كروي مرسوم الملامح. بهذا الفيديو حاب احكي عن الريال، عن المشاكل اللي صارت بالريال. ليش صارت هاي المشاكل؟ هل هي فجأة طلعت ولا كانت عبارة عن تراكمات؟ وشو الحل؟ كمان بهذا الفيديو راح احكي عن المدرب القادم اللي هو مورينيو. راح احكي بينفع ولا ما بينفع. بس قبل ما ابلش، اذا اول مرة بتشوف قناتي ما تنسى تشترك بالقناة واعمل لي لايك للفيديو ويلا نبلش. اول اشي لازم نعرف احنا كجماهير ريال ان ريال مدريد صار بالقاع، بالحضيض. يعني انا عمري ما شفت ريال مدريد زي هيك. هذول اللاعبين مش لاعبين، اشباه لاعبين. يعني بالماضي كان يصير في مشاكل بريال مدريد، بس كنا نشوف رجال بارض الملعب، في لاعبين بيقاتلوا من اجل الشعار. اما هذول اللاعبين عندهم لا مبالاه مش طبيعيه، مش فارقه معهم شيء. فزنا خسرنا تبهدلنا مش مهم، المهم الراتب بنزل اخر الشهر. ولكن انت وياه انتوا عباره عن صفر. شو عملتوا للريال؟ يعني فكروا حالكم ختمتوا كره القدم؟ ما عملتوا اشي. وايش قدمتوا لريال مدريد؟ ولا اشي. يعني فينيسيوس من خلال مباراة برشلونة اول ما الجمهور ضايقوا شوي بلش يقول لهم 15 ابطال. ولكن انت جبت 15 ابطال لريال مدريد؟ انت كل كنت فيهم بطولتين، ومش لحالك اللي جبتهم، كان في معاك اساطير، كان في معاك لاعبين. انت شو اللي عملت؟ سجلت قدام ليفربول بنهائيين، ماشي، شكرا إلك. بس مش كل شوي بتذكر الناس 15 ابطال واحنا ريال مدريد. انت ما قدمت ولا اشي. يعني مش لحالك، انت قدمت وما حدا بيستنقص من فينيسيوس جونيور. بس شو عملت؟ ولا مبابي خلال المباراة بتنزلي الستوري وهي 2-0 كاتب لي هلا مدريد. يعني احنا كجماهير ريال واي واحد في الدنيا بيشوف هذا الستوري بيفهم شغلتين. يا اما انت قاعد تستهزئ بريال مدريد، لانه اجت فترة الكل بيحكي انه ريال مدريد بغير كيليان امبابي عم بفوز، وانت جاي تنزل هي 2-0 انه ها شوفوا هاي انا قاعد في البيت وما بلعب معهم خسرانين مش قادرين يعملوا اشي. يا ريتك ما نشرت وما دخلت بحالك بهيك دوامة. بغض النظر نيتك منيحة ولا مش منيحة، سيئة ولا كويسة، خبيث ولا مش خبيث، انا ما بيهمني ولا بهم اي حدا. انت دخلت بحالك دوامة وصار موضوع للنقاش انه هو قاصد ومش قاصد. انت حر. بخصوص اربلوا انت لما مسكت الفريق ما بتعمل ضغط عالي. هسه صرت قدام برشلونة بدك تعمل ضغط عالي والفريق اللي معك واقع. يعني ليش؟ يعني حسيت حالك خلص بدهم يقيلوك او بدهم يجيبوا مدرب جديد، صرت بدك تفرجينا انه عندك افكار راحت عليك، موسم للنسيان. طب هسه خلينا ندخل بالفيديو انه ليش هيك صار مع ريال مدريد. هل هاي مشكلة جديدة ولا تراكمات؟ الجواب هو تراكمات. طب كيف؟ شو اللي صار؟ انا حاب احكيها كشكل قصة نسردها، وخلال الحكي اللي بنحكيه بنحط النقاط. بلشت القصة بسنة 2020 بداية جائحة كورونا. الكل بتذكر ايش صار بكورونا، الاغلاقات وبطل فيه، وقفوا الدوريات وبطل فيه ايرادات، الاندية كلها اكلت هواء. الا السيد بيريز صار بده يفرض عضلاته، صار بده يجدد الملعب. يا عم بيريز اهدى شوي، احنا بكورونا. قال لا، انا بقدر اطلع من هاي القصة. هاي كانت اول مشكلة، سوء تقدير الامور. يعني انت خبير اقتصادي قدرت غلط هالمرة. ايش صار؟ صار في بطل سيولة، صار بده يجيب صفقات مش قادر يجيب صفقات، صار يدور على اي لاعب مجاني بيخلص عقده، تعال انا بعطيك راتب بعطيك مكافأة توقيع عقد، بس احنا عارفين كيف انه بالاقساط على دفعات. هون ايش صار باللحظات هاي؟ طبعا كان زيدان هو مدرب ريال مدريد، طبعا بالولاية الثانية حققنا الدوري وطلعنا من نصف نهائي دوري ابطال اوروبا على ايد تشيلسي. بعدين ايش؟ زيدان طلع، صار بيريز بدور على مدرب جديد لانه زيدان طلع زي ما حكينا، بس ما لقي. لانه كل مدرب في له طلبات، تواصل مع مدرب العلان فلان ما في، حكى مع كونتي، كونتي اعطاه ليستا، هذول مغادرين وبدي هدول، ما بقدر ما في سيولة. مين لقي؟ لقي العراب كارلو انشيلوتي. قال له تعال، اجيت لي انقاذ من السماء. قال له يا كارلو امسك لي الفريق، دبر حالك باللاعبين الموجودين. قال له خلص ماشي اوكي، هذا احب من قلبي. درب هالفريق. طبعا هون صارت أعمدة الفريق تطلع،
طلع راموس، طلع فاران. هاي كانت ثاني مشكلة، خروج الجيل الذهبي وبداية فقدان السيطرة، لأن الجيل الذهبي كان في ريال مدريد هم اللي مسيرين الأمور. بس ايش اللي صار هون؟ صار انه كارلو انشيلوتي حقق الدوري وحقق دوري ابطال اوروبا الرابع عشر. طبعا هو ما كان مطلوب منه ولا شيء. قال له بيريز هدي لي الوضع، غرفة الملابس كان فيها فوضى، كان في اصابات كثيرة، بس ما كان في فوضى زي الايام هاي انسى، هاي مش فوضى، هاي خرابة صارت عندنا بريال مدريد. راح جاب له دوري ابطال اوروبا ودوري. طبعا النجاح بغطي على الفشل. فلما اداره ريال مدريد شافت من كارلو انشيلوتي بهاي العناصر وبهاي الصفقات، هم طبعا طلع راموس وفاران وما جابوا لاعبين نفس الكفاءة، جابوا ألابا ورودريجير، شو جاب لا جاب، وجابوا لهم دوري ابطال اوروبا بهاي العناصر. قال لك الفريق مكتمل وما في عنا حاجه ان نجيب لنا صفقات جديده. بعدها طلع ناتشو، كاسيميرو وبنزيما، المفروض يصير في خلل بالفريق لانه ركائز بلشت تقل كثير. راحت الاداره الموقره جابت بيلينغهام وخوسيلو، وكم من صفقه، بريمي دياز وفيران غارسيا، يعني صفقات مش سوبر غير بيلينغهام توب. ونحن جايبين الخامسة عشر. كيف؟ ليش؟ ما بتعرف. بطريقة أو بأخرى رات كارلو أنشيلوتي حقق المعجزة، جاب لنا دوري، جاب لنا الخامسة عشر. وزي ما حكينا النجاح بغطي على العيوب. بعديها كارلو أنشيلوتي بلش يحس بالحامي. ليش؟ لأنه كروس اعتزل، العقل المدبر تبع ريال مدريد طار، قمة عطائه وقمة نجاحه قال خليني أعتزل، لأنه كروس شايف وعارف شو بصير بالنادي. هون كارلو أنشيلوتي حس بالحامي، حكى لبيريز بدي صفقات عفوا، لانه ميليتاو وكارفخال بلشت عندهم اصابات، الرباط الصليبي واصابات كثيره، وكروس طلع، بدي صفقات. هون كانت المشكله الثانيه او الخطيئه الثانيه، عدم تعزيز وتلبيه متطلبات كارلو انشيلوتي. راح بيريز شو عمل؟ راد على كارلو انشيلوتي قال خلاص خذ الصفقات اللي بدك اياها، هي اللاعب وسط، هي الاظهره، هي المدافع، هي المهاجم. لا، راح جاب له مبابي. يعني كارلو انشيلوتي شو بده فيه مبابي؟ كان الاولى انك تعزز المراكز الضعيفه واللي فيها نقص، مش تروح تجيب له لاعب يعني شبيه بالبروفيلات اللي عندك. كارلو انشيلوتي طلع عليه قال له خلاص ماشي. هون لما اجى مبابي صار فيه خلل، صار فيه بتطلع على فينيسيوس وفينيسيوس بتطلع عليه، والكل عارف النقطه هاي. هاد كانت الخطيئه الرابعه، كثره النجوم اصحاب الانا العالي. صار بيريز بجمع لك هالنجوم، هون في نجم بيطلع عنده انا عالي وشايف حاله، حطه بهالفريق. صار في خلل هون. بعدها كارلو انشيلوتي استقال، طلعنا موسم صفري. راح جابوا مين؟ تشابي الونسو، على اساس فكر جديد، مدرب شاب، الانضباط، التيكي تاكا، الاستحواذ، لاب لاب لاب، الكل عارف شو هو. بس اللاعبين ما عجبهم، يقول لك احنا ناقصنا حزم، وهذا لهم سنتين ثلاثه فالتين مع كارلو انشيلوتي. كارلو انشيلوتي كان معطيهم حريتهم الزائده، اجى شخص حازم شديد اعطاهم الانضباطيه، بس اللاعبين ما عجبهم. اشتكوا من كثره الحصص الفيديو، اشتكوا من قله الاجازات، اشتكوا من التعليمات التكتيكيه الكثيره، واللي صار يتمسخر عليه مفكر حاله بيبي جوارديولا، واللي بيحكي عليه انه هذا مش مدرب. اول مره نشوف مدرب بيلعب مع اللاعبين، لانه تشابي الونسو صغير. الناس لو يجي على ريال مدريد بيلعب خط الوسط بيلعب، ما في اي مشكله. لحتى صارت اللقطه الشهيره بالكلاسيكو لما طلع فينيسيوس جونيور. هون كانت النهايه القاضيه، لما فينيسيوس طلع وكان مش عاجبه، انا سوف ارحل عن هذا الفريق، وصار في التاتش بينه وبين تشابي الونسو، وتشابي الونسو اتجاه لفينيسيوس جونيور. هون الامور خلاص فرطت، الاداره صفت بصالح فينيسيوس جونيور، بس ما بيقدروا يقيلوا تشابي الونسو بهي اللحظه. يعني زي ما بنحكي وقفوا له على الدقره، حطوا موعد نهائي بالسوبر، اذا تشابي الونسو خسر السوبر قدام برشلونه راح تتم اقالته. فعلا ريال مدريد خسر السوبر وتمت اقاله تشابي الونسو. راحوا عينوا مين؟ اربلوا مدرب الاحضان. قال له بيريز يا اربلوا تعال ظبط لنا ودلع لنا فينيسيوس جونيور، مدرب الاحضان انا سميته، قد ما حضن فينيسيوس وقد ما حضن هاد وقد ما حضن هاد. وطبعا اربلوا بدايتها كان كويس، بعدين بلشت الامور ترجع زي ما كانت واسوأ كمان، بس ايام تشابي الونسو يا محلاها. هاي كانت الخطيئه الخامسه او السبب الخامس، هو الاختيار المدرب بدون دراسه ولا شوف متطلبات الفريق. يعني انت جبت تشابي الونسو حطيته على الفريق، طب انت شفت خصائص لاعبينك هم بحاجه لهيك مدرب ولا لا؟ بعدين ماشي انت غلطت مع تشابي الونسو واقلته،
جبت اربلوا مناسب لهي اللاعبين؟ لا. اولا سيطر شوي عليهم كم من مباراه، بعدين الامور فرطت. طيب خلاص هي كلها مشاكل، ما في حلول؟ لا في حلول، بس انا حبيت احكي القصه اللي صارت من سنه 2020 لغايه اليوم بشكل قصه، وكل فقره نحكيها هذا خلل. هدول الاسباب الخمسه لما اجتمعوا شو صار اللي انتم شايفينه اليوم. الامور فارطه، ما في سيطره. فالفيردي تشوميني دقوا ببعض، رودريجير وكاريراس دقوا ببعض. حتى امبارح لما خلصت مباراه ريال مدريد وفيدو، شفت مقابله امبابي إن كان بتمسخر على أربلوا صار يرد عليه بالتصريحات، وهذا بصرح على هذا. يعني مثلا امبابي بيقول لك انه بيسألوا ليش ما لعبت اساسي امبارح، بيقول لهم انا جاهز، بس المدرب اخبرني ان انا المهاجم الرابع بعد فينيسيوس ومستنتونو وابراهيم دياز، باجي انا. أربلوا بيحكي لا انا ما حكيت، انا قلت له انت عايد من اصابه بدي احافظ عليك. يعني امبابي مش محترم أربلوا، بس بيحكي عليه بالعقل، يعني مش بوجه المدفع، بلقح من تحت لتحت. واربلوا بقول لك انا المدير الفني وانا المسؤول، بلعب اللي بدي اياه، بقعد اللي بدي اياه. اربلوا خلص حس الامور بلشت تفرط من ايده، اصلا راح هيك يمشي اخر الموسم، قال خليها تخرب كلياتها. طيب يا احمد شو الحلول؟ بدي احكي الحلول بشكل نقاط، ما بدنا نوقف عليها كثير لانها مبينه. اول اشي ازاله الرفاهيه والدلع الزائد للاعبين. يعني احنا شايفين وحاسين انه اللاعبين كثير مدلعين ومرفهين، يعني زي فينيسيوس جونيور بتحسوا انه النادي لإله اللي بده اياه بيعمله، بديش هذا المدرب، بدي هذا المدرب، بدي العب، بديش العب. ومبابي نفس الشيء، بقول لك انا جاي من باريس، انا جيت مجاني، انا افضل لاعب في العالم، انا معي كاس العالم، انا ابصر ايش. وبيلينغهام نفس الشيء. هذول الثلاث اسحب منهم الرفاهيه والدلع، خليهم ملتزمين، شوف الفريق كيف ببلش يتغير. ثاني شيء تكوين فريق من الشباب والخبره وابناء النادي، فريق بده غربله، مش كله نجوم ومش كله شباب. بدك تكون، بدك تشتري لك كم من لاعب خبره، خصوصا بكل المراكز. يعني مثلا الدفاع بدك لاعب مدافع خبره، خط الوسط بدك لاعب خط وسط خبره، حتى بدك مهاجم، يعني كيليان امبابي مش مهاجم، بدك مهاجم خبره. هدول هم اللي راح يقودوا لك الفريق. اما كل نجوم انا عاليه ما راح تمشي معك، عشان هيك بدك تغربل. الحل الثالث بدك لاعب وسط ريجستا. اللاعب ريجستا وانا حكيتها اكثر من مره، كل فيديو اغلب الفيديوهات بطلع فيها بحكي عن اللاعب الريجستا او البث، بعمل بث مباشر. اللاعب الريجستا هو منظم اللعب، هو اللي بيربط اللعب بين الخطوط، بين الوسط والدفاع والهجوم. هذا اللاعب مش موجود، كان اخر لاعب موجود بهذا المركز هو توني كروس. عشان هيك توني كروس بس طلع حسينا الفريق اختلف، يعني ما في اللاعب الوسط الموجود اللي هو اللي بربط لك. يعني وين لما بلينغهام يعطيك تمريره او اردا جولير لما يعطيك تمريره بنصير نكيف، بس هذا المفروض كل فريق موجود. يعني لو جيب مثلا ختافي ولا ساسونا عندهم لاعب وسط ريجستا احسن من اللي عندنا. احنا لاعبين الوسط اللي عندنا احنا بنحكي لهم على التالي، يعني بيمسكوا الكره وبركضوا فيها، ما في هالابداع. فبدك لاعب ريجستا وسط مبدع. والحل الاخير بدك مدرب خبرته قويه وشخصيته قويه. ما بدك تجيب مدرب صاعد او مدرب صغير بالعمر، لا، بدك مدرب كبير يقدر يضبط هذول اللاعبين، بين قوسين يربيهم. احنا اللاعبين عندنا بدهم تربايه، مدلعين زي ما حكينا، بدك تربيهم، ما في انضباطيه، ما بركضوا، ما ببذلوا مجهود، ما ببذلوا اي اشي. عشان بدك مدرب صارم وخبره على اساس انه يقتنعوا بافكاره. وهون ما دام جبنا سيره المدرب، كل الاعلام بيحكوا عن اسم واحد لريال مدريد اللي هو مورينيو. وانا حكيت قبل في فيديو عن المدربين المتوقعين، تقدر ترجعوا له، كان يورجن كلوب، مورينيو، نيجلزمان وديشامب. وانا حكيت باخر فيديو توقعي مورينيو. لغايه الان كل الاخبار بتحكي مورينيو، رغم نفي مورينيو للخبر، قال لك ما صار اي تواصل بينه وبين اداره ريال مدريد. وفعليا صح، بينه وبين الريال يمكن ما صار، بس في وكيل اعماله. ونفى احتراما لبنفيكا، لانه بنفيكا ضلهم اخر جوله وبعدها بتاهلوا دوري ابطال اوروبا، لازم يحقق المركز. امتى اخر جوله؟ ب 17/5. فالاعلان كان المفروض انه يصير الاسبوع الجاي بعد مباراه بنفيكا، لانه في معاه فتره لما يخلص فترته مع بنفيكا اسبوع او 10 ايام بيقدر يفاوض اي نادي اي فريق يطلع من غير اي شرط جزائي، او كانه بيدفع 3 مليون بس
بعدها لازم يكمل مع بنفيكا. لهيك بيريز اكيد متفاوض مع جوزيه مورينيو، بس احنا شفنا الاحداث اللي صارت وصار في انتخابات، فالاعلان اكيد راح يتاجل بعد شهر او 40 يوم تقريبا لانه في انتخابات. بس انه التواصل اكيد صار والاتفاق اكيد صار، وكلياتنا بنقرا الاخبار شروط مورينيو وبيريز قبل الشروط وبس. هذا بخصوص مورينيو. طب بدنا نحكي عن مورينيو شويه حكي. خليكم معي بالفيديو احكي لكم رايي في مورينيو، راح ينجح بريال مدريد ولا لا. قبل ما احكي عن مورينيو انه هو بينفع لريال ولا لا، في شغله لازم نتفق عليها ولازم نعرفها، انه مشروع ريال مدريد الحالي قائم على 3 لاعبين: فينيسيوس، امبابي، وبيلينغهام. يعني مستحيل اداره ريال مدريد من حالها تيجي تبيع، مش للبيع، الا اذا اجى فينيسيوس لانه مثلا عقده ضايل له سنه، حكى انا ما بدي اجدد بدي اطلع، وقتها بنباع. اما تيجي هسه اداره ريال مدريد تحكي انا بدي ابيع فينيسيوس وما بدي اياه فينيسيوس للبيع، هذا الحكي ما راح يصير. طب ايش مشكلتهم؟ هذول ما في تفاهم بينهم. هسه برا الملعب اوكي اصحاب وحبايب، بس داخل الملعب ما فيش تفاهم. طب هل مورينيو الحل؟ قبل ما احكي انه مورينيو حل ولا لا، في سؤال الناس بتساله وخايفه. بحكوا لك مورينيو بعد ريال مدريد نزل مستواه وفشل، هل راح ينجح مع ريال مدريد؟ شوف بدي اقول لكم شغله عن مورينيو. مورينيو بعد ما حقق الثلاثيه مع الانتر واجى على ريال مدريد، اجى كله شغف وحماس انه خلص راح ريال مدريد اكبر نادي في العالم بده يحقق النجاح هناك، خصوصا انه كان فيه فوضى بريال مدريد. طبعا مش زي الفوضى الحاليه اللي احنا فيها، لا كان فيه فوضى. اجى على الفريق نظمه، وبهاي الاثناء كان برشلونه مسيطر على الليغا، كان برشلونه بيب جوارديولا. اجى مورينيو نظم الفريق زي ما حكينا وزرع افكاره، وكان ريال مدريد كل سنه عنده عقده بدوري ابطال اوروبا، بيطلع من دور 16. اجى مورينيو صار يطلع من نصف النهائي، يعني كان عنده هدف انه يحقق الدوري ودوري ابطال اوروبا مع ريال مدريد. حاول بس كان يطلع من نصف النهائي. طب ايش اللي صار؟ اللي صار انه اخر موسم لمورينيو او قبل اخر موسم حقق الدوري قدام بيب جوارديولا. بيب طلع من برشلونه بسبب مورينيو. المهم اخر موسم لريال مدريد مع مورينيو اللاعبين قلبوا على مورينيو، خصوصا كاسياس قلبوا عليه، وجا بيريز اقالوا لمورينيو. طلع مورينيو بريال مدريد وهو مكسور الخاطر، حس بالخيانه، يقول لك انا قدمت لريال مدريد واللاعبين قلبوا علي، وبيريز وقف مع اللاعبين زي ما عمل مع اللاعبين قدام تشابي الونسو واقالوا. طلع هو في فصل ناقص عند مورينيو اللي هو فوز بدوري ابطال اوروبا مع ريال مدريد. بعديها راح تشيلسي وراح على باقي الانديه، وشفتوا شو صار معه. اللي صار مع مورينيو انه انصدم بالزمن، صار شاف اللاعبين، صار ولاء اللاعبين للفلوس مش للمدرب. ومورينيو ما قدر يتاقلم مع هذا الواقع، يعني كان اسلوب مورينيو بيعتمد على الحماس وحمس اللاعبين وخلي عندهم شغف، يصيروا اللاعبين يحبوا مورينيو ويلعبوا عشان مورينيو. الزمن هذا لا، هذا ما في منه، خلص انتهى. صار انتم شايفين كل لاعب خايف على مصلحته، يعني صار كل لاعب عباره عن شركات، عنده فلوس، عنده موظفين، عنده شركات، فبطل له ولاء للمدرب، وصار سلطه اللاعبين تقريبا اقوى من المدربين. كل واحد له اعلامه مش زي زمان ايام مورينيو. هسه مبابي بس يحكي كلمه انو حكى، انت شفت شو صار؟ ما حكى، نزل صوره هلا مدريد وقلبت الدنيا، كيف لو صرح على مدرب. فمورينيو ما تأقلم. بس اذا اجى على ريال مدريد واندعم من الاداره الصح واعطوه الصلاحيات، كونوا على يقين راح يعمل اشي في ريال مدريد، خصوصا زي ما حكينا عنده فصل ناقص في مسيرته مع ريال مدريد اللي هو الفوز بدوري ابطال اوروبا. بشكل عام مورينيو مو سيء، يعني احنا هاي شايفينه مع بنفيكا مع جوده لاعبين اقل، شفنا روح وحماس وفي افكار. يعني ريال مدريد اتغلب مع بنفيكا، فما بالك لو يمسك فريق جوده لاعبين اعلى زي ريال مدريد. طيب هل مورينيو صدامي؟ هذا في سؤال الكل بيساله. مورينيو صدامي؟ يعني كيف لو يجي يدرب فينيسيوس؟ يعني يا حبيبي راح تولع. بالواقع مورينيو او لا نفس الوقت صدامي. كيف؟ مورينيو بحب الانضباط الجماعي، ما بيجي على لاعب مخصوص زي ما عمل تشابي الونسو. تشابي الونسو بحب الانضباط بس دق فينيسيوس جونيور بزياده، خصص على فينيسيوس جونيور. مورينيو لا، بحب الانضباط الجماعي. طول ما انت ماشي معاه صح مورينيو بحبك، ما عنده اي مشكله. بتقصر
في واجهه، يعني زي لقطه فينيسيوس جونيور بالكلاسيكو مع تشابي الونسو، هاي لو مورينيو موجود كان دق فيه ما سكت له وكان فضحه بالاعلام. يعني شفنا بالزمانات مورينيو دق بوجبا وهازارد، الاعلام بشكل رسمي حكى لهم 1 2 3 هذول اللاعبين، والناس دقوا بمورينيو. بس بعد فتره اكتشفوا انه مورينيو صح. في المقابل في لاعبين برضه بيحبوا مورينيو مستعدين يموتوا عشانه، مثل ابراهيموفيتش وشنايدر، هدول اللاعبين بيحبوه لمورينيو. يعني في لاعبين ما بيحبوا اسلوبه وفي لاعبين بيحبوه، اللي حبوه هم اللي مشوا معه صح وقدر يحفزهم واختار عنهم اسلوب لعب مناسب لهم. طيب مورينيو اذا استلم ريال مدريد ايش راح يعمل اول ما يستلم؟ اول ما يستلم راح يحاول يكسب الفريق، خصوصا فينيسيوس ومبابي، راح يقعد معهم ويحكي معهم يحاول يصاحبهم. اللي راح يمشي معه هي ماشي معه، واللي راح يعترض واللي ما راح يرد راح ينشر غسيله بالاعلام. مثلا انا طلبت من هذا اللاعب 1 2 3 ما رد، على سبيل المثال انا طلبت من مبابي انه يدافع، انت عندك الواجب الدفاعي باللحظه هاي بالموقف هذا، هو ما دافع راح يحكي بالاعلام راح يغسله. هون اللاعبين راح يحاولوا يتحسنوا، اللي بيمشي معاه مشى واللي ما بيمشي خلاص فقد الامل منه، راح يروح على الاداره يقول لهم هذا اللاعب بيعوه او انا ما بدي اياه. يعني حتى لو بيريز ما رد عليه راح يكون مورينيو عمل اللي عليه، راح يحكي بوسائل الاعلام انا طلبت بيع اللاعب، مثلا طلبت بيع فينيسيوس بس اداره ريال مدريد ما بدهم. طيب شو تكتيك مورينيو المتوقع؟ المتوقع يلعب التشكيله 4-2-3-1 رباعي دفاع واثنين وسط، راح يكونوا تشاوميني ولاعب ريجستا لاعب وسط مبدع اللي حكينا عنه قبل شوي، ومن ضمن الحلول. قدامهم 3 لاعب خلف المهاجم اللي هو راح يكون بلينغهام على الغالب، وعندك راح يكون على اليسار فينيسيوس، وعلى اليمين بده جناح يمين دفاعي. غالبا اذا ضل فالفيردي وما انباع راح يحاول يقنع فالفيردي بهذا الدور، وبده مهاجم اللي هو مبابي، او اذا اشترينا مهاجم ثاني. خلينا نحكي عن مميزات مورينيو. مورينيو بيقدر يخلق منظومة لعب وبرضه يرضي الكل، وبيخترع مراكز لعب جديدة عشان يصقل المواهب، وعنده نظرة للاعبين، والأهم من هيك عنده خبرة. جمع كل هدول إذا طبقهم على ريال مدريد راح يرجع الروح المفقودة عند الريال اللي هسه ما في روح عند لاعبين ريال مدريد. طيب هل مورينيو مضمون؟ أنا بقول لك لا، مش مضمون. ممكن ينجح إذا صاحب اللاعبين وصقل المواهب واخترع مراكز زي ما حكينا، ممكن ينجح، وممكن لا، إنه يصطدم مثلا بمبابي، ومبابي ما يحبه لمورينيو زي ما حب أربلوا، ويصير يصرح وما يصرح، ومورينيو تعرفينه راح يدق بمبابي. مبابي مخه صعب دقر، أصعب من فينيسيوس ما يغركم. صح فينيسيوس مش كلجي وبكاي زي ما بيحكوا، بس قلبه طيب بنضحك عليه بسرعة. أما مبابي خبيث مخه دقر وبعرف كيف يحكي وبعرف كيف يصرح. شفتوه تصريحات امبارح بعد مباراة اوفيديو. واذا صارت مشاكل مثلا بين مبابي ومورينيو او فينيسيوس ومورينيو، راحوا لاعبين على بريز ما بدنا اياه، بريز شاف مشاكل والامور اشتعلت واقاله، هون ريال مدريد راح يدخل بدوامه اكبر ما راح يقدر يطلع منها. طيب هسه ممكن الواحد يسال هل مورينيو اذا اجى على ريال مدريد راح يكون نفس مورينيو زمان؟ الجواب قطعا لا. مورينيو لف اوروبا وشاف كل المدارس الكرويه، يعني خبرته زادت، زائد كبر بالعمر، يعني ممكن يضبط اعصابه اكثر من اول كان صغير وانفعالي. طب هسه اذا اجى على ريال مدريد مورينيو راح يدور على الاسلوب اللي بيكسب مش الممتع. وهسه بنيجي على السؤال، هل مورينيو ممكن ينجح مع ريال مدريد؟ انا بالنسبه لي الجواب بشرط واحد، اذا اجى مورينيو اخذ الصلاحيات الكامله وهو يتحكم بالتشكيله ما حدا يتدخل فيه ويعمل اللي بده اياه، بينجح مع ريال مدريد. ممكن راح يرجع الروح للريال وينظم غرفة الملابس، وممكن يحقق الدوري من أول سنة ويكسر سلسلة فليك برشلونة. غير هيك لا، إذا اجى مورينيو من غير أي صلاحيات أو إذا وعدوه بصلاحيات بعدين يتخلوا عنه، مورينيو ما راح ينجح. مش بس هو ولا أي مدرب. الفترة الحالية ريال مدريد بده مدرب مع صلاحيات، يروح على بيريز او الاداره يقول لهم 1 2 3 هذا اللاعب ينفع هذا اللاعب ما بينفع، اذا لاعب هذا بده يقعد هذا. غير هيك لا مورينيو ولا غيره. اما اذا اجى مورينيو نكرر كمان مره، اجى مورينيو مع صلاحيات بينجح. وهيك وصلت لنهايه الفيديو. ما بعرف اذا طولت عليكم بس عشان زمان ما طلعت حبيت ادردش معكم. اكتبوا لي في التعليقات هل تتوقع مورينيو يجي على ريال مدريد؟ واذا اجى مورينيو على ريال مدريد
هل راح ينجحوا ولا لا؟ اكتبوا لي كمان ايش رايكم بالحلول اللي انا حكيتها لعودة الريال، واذا في عندكم حلول بزيادة برضه اكتبوا لي في التعليقات. واذا عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك واشتراك فضلا وليس امرا. والسلام مسك الختام. سلام. ما تنسونا من اللايك والاشتراك. السلام عليكم.